سلام الله عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في هذه القناة ناعمة فاميلي. مرحبا بكم الاخوات والاخوان في هذا ال vlog ديالنا الجميل. كما كتشوفوا معايا غيكون هذا ال vlog طويل اخوتي، غنعاود لكم فيه اشنو دوزنا في هذه السيمانة هذه وعلاش غبرنا عليكم يا الاخوات. ومرحبا بكم، ما تنساوش ليا الا كنتو جداد في القناة اشتركوا لي في القناة وديروا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وداك ال like وتعليق زوين الله يحفظكم. ومعكم في هذا ال live غنعاود لكم اخوتي. المهم كما كتشوفوا الحادقه كوثر راه كتجمع في الكوزينة. نضنا يا خوتي داك النهار يوم الاحد، فقنا فيه، جمعنا الدويره ديالنا. كما كتشوفوني راني نحداق ونعاود في الكوزينة، مسحتها قديتها يا خوتي، وجدنا واحد الغديوه من داكشي. درت واحد الطويجين خفيف ظريف ما تعلقوليش عليه، المهم انتم غادي تشوفوه. المهم دوك الحدقات ديال بزاف، راعيو لي راني حادقه غير شوية، الله يحفظكم ويسهل امركم. ومهم غادي نعاود لكم مغامرتنا ديال هاد السيمانة كي دازت، وانتم معايا في الاستماع الله يحفظكم ويسهل امركم. خليوا لي ديك البصيمه ديالكم وهكا كتشجعوا هاد القناة، انا محتاجين البصيمات ديالكم ومحتاجين اللايكات ديالكم وال partage لهاد القناة هكا باش كتكبر العائلة الزوينة. ومهم اخوات ديالي كما شفتوا معايا قلت لكم انا غندير واحد الطويجين خفيف ظريف غادي ندوز عليه مرور الكرام، ما فيهش بزاف يعني. ها نتوما بصيله ميطيشه، درت خيزو بطاطا الى غير ذلك، وداكشي جا خفيف ظريف وزوين. كما قلت لكم. المهم هنا راه هنا كنوجدوا راسنا باش غادي نسافروا، ومهم تابعوا معايا باش تعرفوا الوجهة ديالنا فين غادي تكون ان شاء الله. المهم راه حنا كنوجدوا راسنا اليوم. كما شفتوا انا كنت في الكوزينة، الوالدة مسكينه مشات تجمع عاوتاني المسائل الاخرى، الحوايج داكشي اللي خاص. المهم كل كان كيدير les tâches ديالو. السلام عليكم المتتبعين ديالي الزوينين الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والله يحفظكم ويسر امركم. ما تنساونيش شي تنقول لكم دائما بارطاجيو لي القناة وراها بكم ان شاء الله. طلعوا طلعوني، الله يطلع ايامكم ويحفظكم ويسهل امركم. ديروا لي اللايكات partage مع احبابكم مع خوتكم، وان شاء الله هاني غادي نوري لكم فين غادي نمشيو. اليوم راه الحد وغادي ان شاء الله نسافروا وغادي ندوزو هاد السيمانة باش فين ما مشينا غادي ان شاء الله نوريها لكم. وهانتوما معنا، مرحبا بكم معنا. ها هي البنية كدير الطاجين، انا راني كنجمع الحويجات، كل واحد راه تيدير حاجة باش هكا ان شاء الله غادي نخرجوا غادي تشوفونا فين غادي نمشيو. وتبارك الله عليكم والله يحفظكم ويسلك اموركم بخير. وهانتوما معايا مشاهدينا، هذا راه غيكون ان شاء الله vlog اللي غيكون طويل، ولكن غادي نقسموه لثلاثة ديال الاجزاء ان شاء الله. المهم على داك الشيء اللي جاب لي الفيديوهات غادي نقسمو لكم حيت باش ما يجيكمش الفيديو طويل. وهانتوما معايا تابعوا معايا في هذا ال vlog ان شاء الله حتى يكملوا تعرفوا شنو كاين. راه فيه مفاجآت يا خوتي، دوزنا واحد السويمينه لا سيمانه، تقولي لي ما تقوليش سويمينه. المهم اخوتي سيمانه زوينة الصراحة وفوجنا فيها، ومهم ودرنا كلشي، درنا كلشي الحمد لله. مهم مشاهدينا كما قلت لكم الله يحفظكم، ما تنساوليش ديك ال like زوينة راه خفيفة وظريفه، هكا كتشجعوا القناة وكديروا ديك الاشتراك في القناة باش العائلة كتكبر وكتبارطاجا القناة، هكا باش تتعاونوا وكتفرحوا هاد القناة حتى هي تكبر، راه كتعطيكم داك الشيء غير اللي هو زوين ومفيد. ان شاء الله نكونوا خفاف وظراف على قلوبكم. كما شفتوا كملت الطويجين ديالي وتميت المعينات كما كتشوفوا معايا في الفيديو. ايوا مهم دغيا غسلتهم بالزربه باش نوجد راسي حتى انا. المهم انا خليتكم معايا في الفيديو. الحويجات المهم دي حويجات الا دارت الناس لقاو قال هذاك في جنبي ما دارتش، راني غادرت حويجاتي كما هما. هانتوما خوتي الله يحفظكم ويسهل امركم. هذا راه خلاص درتو، راه عاد داروا لي الراجل الله يلاهي دابا اللي راه عاد حددناه. المهم قبلوا عليا حتى في الطويره باقي كاع غير الزربه تنمشي لتما ان شاء الله باذن الله. هذا راه عاد درتو جديد اخوتي. ايوا هنا الطوي هادو هما. الا كان عندها شي حاجة نلقى ما نبدل، ما دارتش راني غادي نلبس غير البيجامات اخوتي ونخدموا داكشي خفيف وظريف. الله يحفظكم ويسهل امركم. هذا خلاص راه قديم، هذا دارتو ليا في العرس حليمة اختي نهار جوجات فاطمة الزهراء اللي كتكون تكتب لها في الكومونتيرات وتقرا لها. هذا درتو ليا في العرس هي. هانتوما باش نقول لكم انا راه وليداتها كتقول لك الناس راه بحال اختهم، بحال. امهم راها اي حاجة دارت تدير ليا حتى انا بحالي بحال وليداتها، ما تتفرقني ما تعز شي زعما راها يعني برانيه ولا شي حاجة. راه انا تدير لي الكسوة، دير لي كلشي. الله يحفظكم ويسهل امركم. هانتوما خليكم اخوتي، راه حنا معطلين دابا، هانا نجمعهم ان شاء الله، وكل واحد راه تيدير حاجة. وشكرا لكم، الله يحفظكم. وهذا هو السفر ديالنا، حنا غادي ان شاء الله تراقبونا فين غادي. احنا غاديين بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. احنا غاديين ان شاء الله بحول الله. المهم نمشيو، وهانتوما بقاو معايا حتى نمشيو للمحطه. وهنا متتبعينا الغزالين كوموندينا سيارة باش جينا، باش نحاولوا اننا ما نضيعوش الوقت كثار، واننا حتى اننا هازين الثقل من ديك الباليزه اللي كنتو شفتو ولا كانوا شي حويجات مهم ما بانوش، حيت هنا كنا هبطناهم. ومهم هانتوما كتشوفوا معايا دزنا على الطريق ديال المركب جديد مولاي عبد الله. شوفوا داكشي كنوريكم بلا غزال كي ولا ما شاء الله عليهم، خدمة نقية. ومهم وفي نفس الوقت اننا باش نوصلوا دغيا باش نقدروا نلقاو الكار اللي غيكون خارج في ديك الوقيته. خليكم معايا. انت لك على نعيمه ولات واحدة اخرى. انت لك على نعيمه واحدة. مالكي مالكي، شنو واقع؟ شنو واقع؟ فين غادا نعيمه؟ شنو فين غادا؟ ايوا الحمد لله على فرح. ايوا يلا ايوا ياك اسيدي، وغادي راكم عارفين ان شاء الله، ولكن للاسف تعطلنا شي شوية. ايوا راه الكار ما غيقلع بينا الى 8. ايوا 8:15. نمشيو المغرب، نمشيو نصليو ديك الساعة نتوكلوا على الله. هانتوما يا سيدي في المحطة الطرقيه. المهم غندخلوا لقاعه الصلاة. صوري صوري، يا سلام، راه بحال اللي تقولها حنا فاش في المغرب. في المغرب، الحمد لله على بلادنا، بلادنا زينة ونتاعت الخير. الله هانتوما راه حنا خصنا غير نبدعوا، عندنا ما نعطيو. هانتوما شوفي هذاك الدويوات وداك الخيرات، ما شاء الله ما شاء الله. يلا يلا تصلي على بلادنا، الله يخلي لنا بلادنا هذه ان شاء الله. سير. وهنا كما كتشوفوا مشاهدينا بعد ما صلينا صلاة المغرب، الله يتقبل لنا ولكم جميعا. كما كتشوفوا مهم راه جا الكار وطلعنا ركبنا فيه، كنتسناو على ما يتجمعوا الناس اللي غادي يمشيو الوجهة ديال مدينة مكناس. كما كتشوفوا هذا الكار ديال مكناس، ولكن اخوتي راه اول مرة نركب في هذا الكار، يعني اش غنقول لكم، غير لا حول ولا قوة الا بالله. هذا الكار اللي كان جايبينه ما كناش ضاربين ليه حساب وما شرحوش لينا، يعني هاد الكار اللي كنا ركبنا فيه تيدور بزاف وتيحبس في كل محطة وتيبقى يعمر في عباد الله. المهم حنا كنا مزروبين وماشيين معطلين وبقى كيدور بينا، عرفتي ما وصلنا حتى الاخر ديال الليل. واش غنقول لكم، غير لا حول ولا قوة الا بالله. الا سامحكم الله على هاد الديرة اللي درتو لينا، حنا مسامحين. ايوا مهم اخوتي وصلنا على خير وبخير، واخا تعصبنا وتكرفسنا الحمد لله. وهنا مشاهدينا كما كتشوفوا من بعد ما وصلنا الحمد لله على خير وبخير عند خالتي العزيزة في مدينة مكناس كما راكم عارفينها، اللي معروفة دائما. كنقول لكم راه خالتي راه كتكون معنا في الكومونتيرات بالقناة ديالها حليمة جابر تيفي، تنقول لكم دخلوا عندها، راه الاخت ديال ماما. الحمد لله عند وصولنا كنا يعني صراحة كنت بغيت نتقاسم معكم ديك الدخلة وكل شيء، ولكن الكار اللي دارها بينا يعني ما وصلنا حتى كنا مكرفسين وكنا يعني صافي، يعني ما خلاش ليا الكانه باش نصور لكم ولا داكشي. يعني انا حنا وصلنا يعني صافي ما قديتش نصور، سمحوا لي. ولكن المفاجاة اللي قلت لكم راه هاد السيمانة دوزنا فيها عامرة مفاجات وافراح، والله يفرحكم حتى نتوما ويخليكم ديما فرحانين يا ربي. كما شفتوا معايا في هذا المقطع هذا كتشوفوا بالله راه خاله ديالي العزيزة خلاتنا حتى كنا طالقين ال live بالليل، ومع كانوا عارفين بالله العيد ميلاد ديالي، حيت صراحة بارطاجيتو هكا في story، كنفرح براسي، يعني راه عندي كملت 23 ربي، وتكون مليئة بالسعادة والرزق ان شاء الله يا ربي. هادشي هذا ديال الاحتفال وهكا راه ما يعني حنا ما معودينش عليه وما كنديروهش الصراحة. مهم غير كانت غير هضره هكا في ستوريات، كما عارفين كاع البنيتات كيبغيو يبارطاجيو مع بعضياتهم. ايوا بنات خالاتي حيت عرفوني راني جاية اليوم وشافوا story، والله يحفظهم يا ربي ويطول في عمرهم ويعطيهم ما تمناو في خاطرهم يا ربي. ناضوا داروا ليا مفاجاة كما كتشوفوا، مشاو تكلفوا مساكن وخداو ليا كيكة ديال العيد ميلاد وداروا ليا فيها الرقم 23 كما كتشوفوا. المهم انا غنخلي لكم الصوت بالله، راه حنا كنا ما في راسنا حتى شي حاجة، نايضين طالقين ال live وكنهضروا، وناضوا هما بالتخبيعه قالوا لي نوضي سيري ديري ال live وهضري مع المتتبعين احنا جايين، ومشاو هما راه كيهضروا داروا الفيديو. ومهم قالوا لك حتى تبارطاجيه مع المتتبعين ديالك، والله يحفظهم يا ربي. وخليتكم مع هذا المقيطع هذا كما كتشوفوا، هما راه كيوجدوا ليا الكيك ديالي وكيقادوها باش يفاجئوني، الله يحفظهم يا ربي. وشكرا لهم من هذا المنبر، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بنيتات خالاتي، والله يحفظكم ليا. المتتبعين ديال اختي نعيمه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، كوثر رجعت عندي وعيد الميلاد ديالها اليوم ولا البارح؟ اليوم. ولا ندير لها واحد المفاجاة وراه ما سيقاش الخبر. راه خليناها هي طلقه ال live، خليناها طلقه ال live، وحنايا دايرة حنا كنهضروا غير بشوية. كتسمعوا الهضرة ديالها راه كتهضر. هانتوما شوفوا دايرة لها مفاجاة ان شاء الله غادي تلقاوها في قناة نعيمه فاميلي، القناة ديال نعيمه فاميلي، وتلقاوها في ال live عندنا ان شاء الله. نتمنى لكم ان شاء الله حتى اللي ما شافوش الفيديو ديالها وتبارطاجيو وتطلعوا لها اللايكات، والله يحفظكم وديروا لها partage، الله يكبر بكم. دابا نمشيو لهيه. الف مرحبا. دابا رانا غادية عندهم للصالون، نمشيو لهيه وخليكم معايا. ديري 23 حنا عاد نزوقوها ونقادوها. والله يحفظكم والله يسر اموركم. طلعوا لها القناة، الله يطلع درجتكم، راه بغيت قناتها طلع لها وتبارطاجا، تبارطاجا، حيت تستاهل الصراحة. هاد الله نعيمه اختي راه تستاهل واحد المرة مزيانه، مسكينه كافحات وعطات ما عندها، ولكن دابا بغات دير هاد القناة باش تلقى الله بكم. غادي تطلعوا لها هاد القناة، الله يكبر بكم. وشكرا لكم يا المتتبعين الغاليين الغزالين، وشكرا لكم الله يحفظكم. يلا المتتبعين الغزالين، دابا حنا نزوقوها نديرو هذا غادي تلقاوه ان شاء الله في القناة ديال نعيمه فاميلي، نديرو معاهم الرقم باش اييه الله يكبر بكم. هانتوما كتشوفوا، هانتوما هاد 3 عندها 32. الله هانتوما خوتي الله يحفظكم. نديرو les flammes. شكرا لكم يا المتتبعين الغاليين. باش نديرو l'ambiance. قيله فاطمة الزهراء ديريها واقفة، ما ديريهاش مايلة. هانتوما خوتي حنا قديناها، ودابا غادي نشعلو غير دوك الشميعات حتى من بعد غادي نشعلو les flammes. خليكم معنا نشعلوها ونرجع. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Kautar, joyeux anniversaire. شكرا سامي، شكرا شكرا سامي، شكرا لك بن سامي. جيتي مع الكيكه. ماما كحزيها شوية اللور، كحزيها شوية اللور، كحزيها شوية اللور ماما. ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش، ديرهم بجوج. Happy birthday to you Kautar, happy birthday to you Kautar, happy birthday to you, happy birthday to you. ال flamme ديالي اللي شعلت الاولى مازال، ها انتوما ال flamme ديالي شعلت. Happy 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 birthday, happy happy. وهكا كيكون انتهى الفيديو ديالنا اليوم. كما قلت لكم ما غاديش نطول عليكم حيت هذا الشيء اللي دوزنا فيه هاد السيمانة غيجيكم الفيديو طويل، غنحاول نقسمو لكم باش ما جا، باش هكا الفيديو يجي خفيف وظريف وزوين وتتقاسموا معنا الفرحة بشوية بشوية. ومهم كنقول لكم شكرا لكم على المشاهدة الا وصلتوا حتى لهنايا. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتبارطاجيو مع احبابكم وخوتكم، وال like وتعليق زوين الله يحفظكم. وهنا كنوريكم بعض اللقطات اللي كانوا غيكونوا ان شاء الله في الفيديو الجاي، التحضيرات اللي كنا كنحضروا. مهم ان خالتي ما غديرش شي سبوع غير العراضه ديال العائلة اللي غادي يجيو ويباركوا ليها، ضروري من التحضير ديال الحلوة، ضروري من شوية شوية. مهم كنا كنتعاونوا وكنديروا معكم الشهيوات وما هو اللي غادي يتحط كله ان شاء الله بحول الله. في الفيديو الجاي غتعرفوا كل شيء. خليكم ما عليكم غير ديروا اشتراك وجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا فاش يتلاح الفيديو تكونوا على بال. يلا وشكرا لكم على المشاهدة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله.